قد يقرر الأبوان تأخير الحمل الثاني بعد طفلهما الأول، فقد يرغب الزوجان بإنجاب طفل آخر بعد طفلهم الأول، إلا أنهما قد يعجزان عن ذلك، فبعد عام واحد من المحاولة على الأقل لا يحدث الحمل مرة أخرى. فتبدأ هنا التساؤلات عن سبب تأخر الحمل وعدم نجاح حدوثه هذه المرة. وهنا سوف نذكر لحضراتكم أهم أسباب تأخر الحمل الثاني. إذا كان عمر المرأة فوق سن 35 عاما، إنه ليس بالأمر المفاجئ أن يتم اعتبار العمر واحدا من أهم العوامل المؤثرة على احتمالية حدوث الحمل عند المرأة. فمع تقدم العمر يقل عدد البويضات ويزداد معدل التغيرات في الهرمونات واحتمالية الإصابة ببعض الأمراض. لذلك فإن احتمالية تأخر الحمل عند المرأة التي يتجاوز عمرها منتصف الثلاثينات ترتفع، ولكن هذا لا يعني أنه لا يمكن أن ينجح الحمل في هذا السن. كل ما في الأمر أنه قد يستغرق وقت أطول أو يكون أكثر صعوبة. متلازمة المبيض المتعدد الكيسات، فإن أحد أكثر أسباب تأخر الحمل شيوعا هو متلازمة المبيض المتعدد الكيسات، والذي يحدث فيه خلل هرموني نتيجة لإفراز المبيضين أو الغدد الكظرية الكثير من الهرمونات، مما يمنع المبيضين من إطلاق البويضات، وقد يؤدي أيضا إلى ظهور أكياس على المبيضين مما يعيق عملية الإباضة. ولكن الخبر السار أنه يمكن علاج هذه المتلازمة بشكل فعال، وفي الواقع فإن العلاج بالأدوية قد يؤدي إلى حالات حمل ناجحة بنسبة 70%. ضعف إنتاج الحيوانات المنوية، فإن نوعية وكمية الحيوانات المنوية قد تتأثر بالتقدم في العمر أو بالصحة العامة أو بتناول بعض الأدوية، كما أن بعض الممارسات الشائعة عند الرجال مثل مكملات التستوستيرون أو تعريض الخصيتين للحرارة يمكن أن تقلل من إنتاج الحيوانات المنوية. زيادة الوزن، فإن زيادة الوزن سواء عند النساء أو الرجال تؤدي إلى صعوبة في حدوث الحمل، حيث أن الوزن الزائد عند النساء يؤدي إلى مقاومة الأنسولين وزيادة هرمون التستوستيرون، مما يؤدي إلى إعاقة في عملية الإباضة، كما أنه مرتبط بتقليل معدلات حدوث الزرع. كما أن الوزن الزائد عند الرجال يمكن أن يزيد من مستويات هرمون الإستروجين، مما يؤدي إلى انخفاض في عدد الحيوانات المنوية. إدمان الكحول، فإن شرب النساء لكميات كبيرة من الكحول يزيد من الوقت المستغرق لحدوث الحمل ويقلل من فرص ولادة طفل سليم. كما أن شرب الكحول عند الرجال يسبب مشاكل في الحمل أيضا، حيث أنه يؤدي إلى خلل في الهرمونات ويعيق عملية إنتاج الحيوانات المنوية. التدخين، فمن المعروف أن التدخين مضر بالصحة، لكن ربما لا تعرف أنه يقلل من الخصوبة أيضا، حيث أن النساء المدخنات أكثر عرضة للإصابة بالعقم، فقد يؤدي التدخين إلى تلف في البويضات أو يسبب مشاكل في عملية الإباضة. كما أظهرت الأبحاث أن التدخين قد يلحق الأذى بالحمض النووي للحيوانات المنوية عند الرجال المدخنين. وجود مشاكل في الرحم أو قناتي فالوب، فإن وجود المشاكل في الرحم أو قناة فالوب يمكن أن يؤثر على قدرة المرأة على الحمل، فإذا كان هناك انسداد في قناة فالوب فذلك يمنع التقاء الحيوان المنوي بالبويضة، وقد يعاني الرحم نسيجي يمنع من حدوث الزرع. كما أن الانتباذ البطاني للرحم، وهو ما يعرف بتكون خلايا الرحم خارج الرحم، والذي قد يحدث بعد العملية القيصرية أو جراحة الرحم، قد يؤدي إلى العقم الثانوي. تندب القيصرية، فإن ولادتك قيصريا في حملك الأول قد تؤدي إلى حدوث ندوب في الرحم، والتي قد تسبب التهاب في الرحم مما يؤثر سلبا على الزرع، ويجب هنا استشارة الطبيب وتناول العلاجات اللازمة في هذه الحالة. الإصابة بالعدوى، فيمكن أن تسبب العدوى والتي تشمل تلك المنقولة جنسيا كمرض التهاب الحوض، والذي بدوره قد يؤدي إلى ظهور الندب في قناتي فالوب وانسداده. كما أن عدوى فيروس الورم الحليمي البشري قد تؤثر أيضا على مخاط عنق الرحم وتقلل من الخصوبة، ولكن كلما تم العلاج بشكل أسرع فإن الخصوبة
سوف تتأثر بشكل أقل. اضطرابات المناعة الذاتية، فإن العلاقة بين اضطرابات المناعة الذاتية والعقم ليست مفهومة بالشكل الكامل، ولكن بشكل عام قد تجعل اضطرابات المناعة الذاتية الجسم يهاجم الأنسجة السليمة، والتي قد تشمل الأنسجة التناسلية أيضا، بالإضافة إلى أن الاضطرابات المناعية الذاتية مثل مرض هاشيموتو والذئبة والتهابات المفاصل قد تؤثر سلبا على الخصوبة عن طريق التسبب في التهابات الرحم والمشيمة، كما أن الأدوية التي تعالج هذه الاضطرابات قد تساهم بهذا التأثير أيضا.